السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس في ماروك. وبقاو لنا جوج لي فيديو في الكور ديال لي بروتيين اللي هما قلنا غنهضروا على كروماتوغرافي ديال الفلتراسيون et la chromatographie d'affinité. C'est des techniques de séparation des molécules en général. Donc on peut على بركة الله بالكروماتوغرافي d'exclusion. هاد الكروماتوغرافي ديكسكلوزيون عندها اسماء اخرين من بينهم لا كروماتوغرافي ديال الفلتراسيون ou bien le tamisage moléculaire. مسمية ديالها يعني بحال شي غربال ديال لي موليكول. Donc, c'est une technique de séparation des molécules. ماشي غير les protéines, mais كاع les molécules تقريبا, des grosses molécules, selon leur taille et la forme, leur forme. والبرانسيب ديالها سهل. كتكون عندنا une colonne chromatographique اللي هي هاد الاسطوانة هادي كيكون فيها ديبي، وهاد المرة ديبي constitué de gel. كيكون هادو سي ان جل بوليساكاريديك و دي بوليوزيد، ولا لي موليكول ديالنا اللي غنسيباريو كيكون عندهم دي طاي ديفيرونت. كيكونوا اللي عندهم طاي كبيره، كاين اللي طاي صغيره. البرانسيب سهل هو ان لي موليكول اللي عندهم طاي كبيره ما كيقدروش يترافيرسيو هاد لي بي هادو، ما يقدروش يدوزو فيهم. تيوقع عليهم بحال الفلتراسيون، يعني تيدوزو غير مع الجناب، ما كيدخلوش اصلا في لو جيل. الوغ كو لي موليكول الصغار كيتانكوربوراو في لو جيل، يعني كيخترقوا الجيل وكيدوزو مع الجنيبات الصغيورين مع دوك الشقاق وداكشي، وديكو تيتعطلوا. دونك بحال داكشي علاش كتسمى اكسكلوزيون، يعني لي موليكول اللي عندهم فورم كبيره وعندهم طاي كبيره كتوقع لهم ان اكسكلوزيون، كيتعزلوا، كيخرجوا، كيكون ان باساج ديريكت، ما كيدخلوش اترافير لو جيل. دونك و لي موليكول صغار قلنا لي بتيت موليكول. انا نوريهم هاد لي بتيت موليكول، يعني دايرهم هنا هاد لي بتيت بوين verte. هادو لي بتيت موليكول وهادو لي غروس موليكول هاد سون دي غروس موليكول اكسكلوز، يعني ما غاديش يدخلوا اكسكلوز. وهادو بليس موليكول انكلوز. هادو اللي بالخضر، اللي بالازرق، هما لي غرانيول دو جيل. دونك قلنا لو برانسيب ساهل. هادو الكبارين كيوقع لهم اون اكسكلوزيون، وهادو كيوقع لهم كيتانكوربوراو اون انكلوزيون في لو جيل. دوكو كيكون عندهم ان روتار، كيتروطاردا. هاد لي بتيت موليكول دونك عندنا كيبقى لهم ان روتار. و لي غروس موليكول كيكون élision avec le volume mort. وهنا غادي نحط هاد لا نوسيون ديال لو فوليوم مور. هو correspond au volume non retenu par
la colonne chromatographique. كيتسمى لو فوليوم مور، هو داك الفوليوم اللي ما كتوقعلوش ريتونسيون في لا كولون كروماتوغرافيك. دونك هادو كيتوليو مع لو فوليوم مور، والاخرين كيبقى لهم ان روتار. دونك لي غروس موليكول يخرجوا هما الاولى وهادو كيتعطلوا في لا سيباراسيون. دونك هذا هو البرانسيپ سامبل. وهادو دو فراز ا روتونير ماشي تحفظوهم، مي راه داكشي اللي في البرانسيپ غادي نعاودوه هنايا بالكتابه. دونك قلنا les billes de polyoside à liaison croisée, elles forment un gel. Elles forment un gel fonctionnant comme un tamis moléculaire. بحال شي غربال ديال les molécules. Un tamis moléculaire traversé rapidement par les grosses molécules et lentement par les petites, qui pénètrent dans le gel. Aussi, les petites protéines, bien les petites molécules pénètrent dans les grains du gel et sont retardées. Les grandes molécules protéiques sont exclues et migreront alors plus vite vers l'extrémité inférieure de la colonne. Point. Les protéines sont séparées et peuvent être collectées dans l'ulia. دونك هذه اللي قلنا. حاجه وحده اللي ما قلتش هنايا سي كو لا كولون كتكون محطوطه هكا دو فاصون فيرتيكال، والشونتيون ديالنا كنحطوهم من الفوق باش كيوقع لو باساج هذا، باش كتسهل لا سيباراسيون. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا تكنيك. نتمنى يكون الشرح واضح وبسيط، في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا تكنيك ديال لا كروماتوغرافي دافينيتي. ومن هنا نتما نقول لكم الله يسر الامور.